السلام عليكم ايت مادي ستما ماني كنتقام اتمنى اتكم بخير وعلى خير. غصاد ان شاء الله ردي نشارك حويدي وحدين يعني وفحتين حمس نغيد حمس السويق هاد الشارع يعني الشارع عاد رقستيني بول الكروسات رقيس السروس المهم فحتين الثمن مناسب جدا يعني جلبانات فولكي وحتي تقيس باش استعداه سنقيه تحمس الفريغو الليمون تنتتهدله تكحل الفريغو على حساب الحلوى ولا على حساب العصير ولا كلشي المهم رقيسي تفولكي وحتي وهاد الحامض اللي بدلي ليا ستينين تنتتهدلها على حساب العصير رقيسه جوج حكرا وتكحل الفريغو غير كان على حساب الحوت ولا على حسب سميتو. المهم غير سير اجه يقطر مزيان عادي ما ديك انت تعدله تنتقص كاع العصير تنتحمس الفريغو. المهم ويد غيلا كوني نديدي ركحنا كله عدله. المهم باش ديروا شكل الفيديو يمقر بزاف ودرت قشره تحمس الميكا نتا ده يقشر كاع الميكا واختار الجلبانه تنتا تستقشر كاع الميكا. الحامضه تنتا ارتعدله يعني يسحي له القشره هادو فلا حيت حاس القشره نتوما اللي تقانا سميتو اللي تمر اللي تحرون لب داهو قنصر داه استخدم حي العصير. المهم ان شاء الله هاكوني باش ديروا شكل الفيديو مقر بزاف ركحنا عليه ان شاء الله شارك حديد ماني كنسكر حل الاخر غير هاد الجلبانه حتى هكا اللي تسقل معدلات يعني قشرت كله قحت الميكا يعني قشرت السير تحت غير قحت الميكا يعني وجيت تقطر ميك بالدماء على الليمونه. المهم قحت الميكا وهاد الليمون تنتا السير قشرت كله قحت نتا كاع الميكا غير درت تقنح يعني تسمولها تقنح حتى اثنين قح الفريغو عادي ما ديك انت داش كاس الحامض اتعدله ان شاء الله. غير هاد الحامض اللي ساوتني عدلات يعني حيت حاسه القشريه وفلا اللي كانت توراغت تحيد حاست يعني راس تحيد هو عادي ما ديك انت غير لي راس تحيد القشرايه وفلا عادي ما ديك انت راس تحيد الجلوف هادو ملي درت كلو تحيدها شكون هو دار يسحرو طلع عصيري حتى يسكر مولا سميتو راه يتحروا الجلوف هاد اللي كانوا مليله نتحاول راس نحيد الصفرا انا ركحت كلو نحيد صافي ما ديك انت هو درت نتقشر نحيت ايوا هو الحامض بيحت كله يعني ستروف غيكا حيدها سامود بيحت كله ستروف حيدها سامود عادي ما ديك انت تخلط حدا الجلوف هادي وراغن هات لياس حيد حيقي خلطت نديز صافي راسي ما ديك تلقاها سميتو سنيده زون غير كيلو الحامض راس تلقى نص كيلو سنيده كي داري تقريبا 2 كيلو ونص. المهم كاع صغيره نص كيلو سنيده رزق صباح ان شاء الله راس زايد حكرا شكون الدروس نص كيلو كداري غير كاد اللي تسقو الماء يعني يرقى تنيت مزيان تزيد على السول سنيده يعني المهم الكل يكمل كيلو وشكليه تزيد غير هذا يرقص مزيان يتلقي ومنا غير هذا تكطحنه صافي تكطحن مثلا مونينيكس صافي صفيتي ما فين تحمسه نص صفايات. المهم هاكلين باش كنا شحال كيطحن صفوحت ملحوني ما ديك ماني كيكا غير كدايقه العصير اللي تنايم يعني طحنت صفوحت حماص نختار نص صفايه يعني صفوحت قيس القشره نقيت تحقي القشره نستعمل حلاحل حلوه ولا حماس افولوس حرتي تسير يعني راس حتى يسرق الماء فولوس يعني وراس تلوح وراس تضيع راس ترجع حتى انت تستقح الفريغو ركح تريح يحترم العصيره تتقسم غير هذه الميكا هي الكاس مقورن تقامح الميكا رتي تسوسمي يجمد لوقنا تنمرتي تسيم غير كانكا ولا يحس كرميكا درتي طمس الموس ولا السوبيريكا وديك غير اللي السوبيرا تجهر هي هي بدا يجمد بدوحتي ما ديك الموس صافي رجعتي ما ديك انت يجمد مزيان وهكذا انا راه ساهل دغيا تسيح الطرف غير كديك العصير اللي تنايم يعني حتى ما تدخل بدا دواما وحدو تيحرتي تسوم وحدو العصير الحمض وحدو حورت لا مرتي تدخل اي فاكهه لا دارون يعني رتسيميه الكاس غيكا ارتدي الطحن
اي فاكهه. المهم نتمنى يكون يعجب غير هذيك الفيديوهات. نتمنى عندكم اشتراك، تسكروا لايك، تدمي الجرس باش ديما اكون لكم الجديد. والله يحفظكم وشكرا ليا بزاف.